الحب سر كبير يرقي السلوك ويسمو بالإنسان حب الله هو هدف الوجود وحبنا لما حولنا هو حبنا لله عواعد العشق تضبط سلوك المحبين مع الخالق والمخلوق بسر الحب أتينا إلى قونيا في حضرة مولانا جلال الدين الرومي لنروي عنه الحب بكل لغات العالم أبداً تحنوا إليكم الأرواح ووصلكم رحانها والراح وحلوب أهل ودادكم تشتاقكم وإلى لذيذ وصالكم ترتاح ورحمتان العاشقين تكلفون سطر المحبة والأسفة والهواء فالطاح بالسر باحو تباحو دماؤه وكذا دماؤه الباقي حين تباحو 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 لديم تباحو وتعالي تباحو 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 أسنو اشتركوا في القناة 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 موسيقى اشتركوا في القناة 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 موسيقى موسيقى اشتركوا في القناة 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 فبعضكم موت وقلبكم حياة فإن غبتم عنا ولو نفسا متنا نموت ببعضكم ونحيا بقلبكم وإن جاءنا عنكم بشير القيشنا ونحيا بذكراكم إذا لم نراكم ألا إن تذكار الأحبة ينعيشنا اشتركوا في القناة وكان قلبي خاليا قبل حبكم وكان بذكر الخلق يلهو ويمزاحوه فلما دع قلبي هواك أجابه فلست أراه عن فلانك يضرحه رميت ببين منك إن كنت كذبا إذا كنت في الدنيا بغيرك أخرحه وإن كان شيء في البلاد بأسرها إذا غبت عن عيني بعيني المحور ترجمة نانسي قنقر أخذ الهوى ومدام عيت بذيه وقميته وصبابتي توحيه ومعذبي حلو الشمائل أهفه قد جمعت كل المحاسن فيك فكأنه بالحزن سورة يوسفي وكأنني بالحزن مثل أبي إن أنكر العشاق فيك صبابتي فقال الهوى وبينه الهوى وأبي ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر ما بال قلبك عن هوى ننازح هل أنت في دوا المحبة ماذح كم ذا نحن لغيرنا ولحسننا في كل عضو منك النور لقيح فارفع حجاب البعض وعدلنا وادع البعادة وخلنا نتفالحون واسمح بنفسك إن أعرضت وصالنا ولئن حضرت بنا فإنك رابح اشتركوا في القناة